النهارده في سامي ندوات المركز الثقافي الاجتماعي للنادي العام لهيئه قناه السويس الاستاذ الدكتور علي الحفناوي، باحث ومدبر في جريده قناه السويس. الدكتور علي الحفناوي، وطبعا الدكتور علي الحفناوي غني عن اي نبذه تعريفيه نقدمها عنه، لكن لابد من هذا. اولا يعني لعلي لا اذيع سرا، احنا بنرحب بالدكتور علي الحفناوي في بيته. الدكتور علي الحفناوي عضو في النادي العام من الستينات، وكان احد ابطال الفروسيه فيه، كان في فريق الفروسيه لهيئه قناه السويس لفتره طويله، يعني 3 أو 4 سنين. من فرنسا حصل على وسام فارس جوله الشرف من جاك شيراك سنه 2007، كان مدير القريه الذكيه. الدكتور علي الحفناوي هو مؤسس او يعني واحد من احد مؤسسي الجامعه الفرنسيه في مصر، وكان اصحاب الفكره الاولى دي. الدكتور علي الحفناوي كان رئيس جمعيه الاعمال المصريه، مؤسس ليها، يعني رئيس القوات الذريه. الدكتور علي الحفناوي تخصص من فتره طويله، ولنا وله الشرف نقول من اجل قناه السويس. قناه السويس اللي احنا بنسمع بيها بنعتبر جزء منها، وهي تعتبر جزء مننا. احنا النهارده يعني اقرب مدن لقناه السويس هي الاسماعيليه. قناه السويس كانت طول عمرها جزء من تاريخ الاسماعيليه. مش هتكلم كتير، هحاول ادي الفرصه لاستاذنا الدكتور علي الحفناوي في بيته هنا في النادي العام لهيئه قناه السويس، ان هو يتفضل يكلمنا النهارده عن اسرار وكواليس الاعداد لقرار تامين قناه السويس، اللي هو طبعا كلنا عارفين كان من اهم القرارات اللي رسمت تاريخ مصر ورسمت تاريخ المنطقه. اتفضل. أشكرك مصطفى بيه على التعريف الجميل ده. كنت بدور على غلطة في التقديم ما لقيتش. شكرا جزيلا. طيب، عشان نتكلم عن قناة السويس لازم دايما ابتدي اقول جملة مهمة قوي: لا تاريخ لمصر بدون تاريخ قناة السويس، ولا تاريخ لقناة السويس بدون بعيد عن تاريخ مصر. فزي ما قلنا لازم نبقى مدركين وواعيين ان تاريخنا مرتبط بقناة السويس من يوم البشرية بدأت. هتقولوا ازاي؟ قارة أفريقيا بترتبط ببقية العالم بمعبر اسمه مصر. معبر بحار مرتبط معبر ملاحي ما بين البحر الأبيض والبحر الأحمر اسمه قناة السويس. خروج البشرية من قارة أفريقيا إلى قارات العالم تمت من خلال برزخ السويس، هي المنطقة اللي واقعة ما بين مدينة السويس والبحر الأبيض المتوسط، اللي فيها البحيرات المرة واللي فيها. فموقعنا الجغرافي هو اللي حكم علينا بأهمية مصر عبر التاريخ واستهداف مصر. لما مصر كلها في كل الفترات الزمنية نجدها بتستهدف بسبب موقعها الجغرافي، مش عشان سواد عيون المصريين ولا عشان عاوزين طمعانين في أكلنا وشربنا، إنما عشان طمعانين في إنهم يقعدوا على بلكونة العالم اللي بتطل على كل الأماكن من خلال التواجد في مصر. ومش هنخش في تاريخ القنوات اللي اتحفرت، لأن اللي معروف منها ومسجل تاريخيا 10 قنوات عبر التاريخ
لغايه ما نوصل للقناه الحاليه. القناه اللي قبل القناه الحاليه هي قناه امير المؤمنين اللي اتحفرت في عصر عمر بن الخطاب، واتردمت بعديها ب100 سنه، لان الخليفه كان خايف من غزو روماني على الاراضي الحجازيه، فقرر يردم قناه امير المؤمنين. الحروب الصليبيه نفسها قامت عشان قناه السويس. لويس التاسع ما بدأش الحرب الصليبيه بتاعته بالقدس، انما بدأها بمصر، هي الحمله الصليبيه السابعه، بإيعاز من الراهب القسيس أندري دو لونجيمون، اللي قال له لازم تروح مصر قبل ما تحتل القدس، تروح مصر أولا وتحفر فيها قناة تربط بين البحرين، ساعتها تقدر تهيمن وتسيطر على كل الشرق الأوسط. وهكذا لغاية ما وصلنا لعصر نابليون، ونابليون نفسه الحملة كلها الفرنسية اللي جت مصر جت بهدف حفر قناة السويس، وكان معاه مجموعة من العلماء والمهندسين. وبعد تقريبا شهر وشوية من وصول القاهرة، عندما استقرت الأمور في القاهرة، أخذ مجموعة المهندسين وسافر إلى السويس للبحث عن آثار قناة فرعون. كان بيسموها قناة فرعون، اللي هي بتاعت العصر القدماء المصريين. ووجد هذه الآثار وموجودة بعضها في متحف السويس. الدكتور محمود مبروك يشهد على ذلك. فكان المهندس اللي قام بالمسح من منطقة برزخ السويس أحد أعضاء حملة، اشتغل في ظروف صعبة شوية حسابي إنه وجد إن في فرق منسوب بين البحر الأبيض والبحر الأحمر 9 متر ونص، أدى إلى إن الموضوع اتأجل أو اتلغى مؤقتا. هنخش من هنا على قصة صغيرة كده، يعني سرد ما يخص القرن ال19 هعدي عليه بسرعة عشان نوصل للموضوع الأساسي. نابليون بعد ما ساب مصر، حملة قعدت 3 سنين، بس نابليون قعد سنة الأولانية ومسافر. كان معاه أحد المرافقين له في الحملة، ماشي. هو نابليون حط عينه على أول ما جاء مصر إنها أرض حضارة، وحضارة أعرق من كل الحضارات اللي في الشرق الأوسط. قال لك لازم دي تبقى هي مركز الثقل بتاعنا في الشرق الأوسط، فلازم نهيمن على مصر بطريقة ما. فأخذ الراجل الدبلوماسي اللي معاه ده وكلفه سنة 1803، يعني بعد ما ساب مصر ب4 سنين، إنه يرجع مصر ويبحث عن شخصية قوية تصلح تكون أو يصلح أن يكون حاكم لمصر، ويعمل بالتعاون مع فرنسا بهدف تحديث مصر وتقوية مصر، لأنه كان غير مقتنع أن يكون مركز الحضارة الشرقية في اسطنبول. كان بيقول مصر لازم هي اللي تبقى مركز الخلافة الإسلامية.
طبعا عارفين ان هو ادعى حتى انه اسلم لما كان هنا في مصر، بس دي كانت مجرد دعايه عشان يهدي الثورات الشعبيه اللي كانت في مصر. انما هو قناعته ان مصر لها دور مهم قوي لازم تقوم بيه، وتقوم بيه مع فرنسا. فاذا كلف الراجل الدبلوماسي ده قال له تروح مصر عندك مهمتين، مهمه علنيه رسميه انك انت هتبقى القائم بالشؤون الفرنسيه، الراعي للشؤون الفرنسيه في مصر، زي قنصل يعني. والصفه الغير رسميه او المهمه الغير رسميه انك تكتشف قائد يصلح ان يكون حاكم لمصر. وجاء هذا الدبلوماسي الى مصر كان اسمه ماتيو دي ليسيبس، ابو فرديناند دي ليسيبس. كانش فرديناند دي ليسيبس لسه اتولد، وفعلا جه هذا الماتيو دي ليسيبس واستكشف ايه القوى اللي موجوده في مصر، فلقى ان الشخصيه البارزه في هذا الوقت كان احد قاده فرقه من الفرق العثمانيه اسمهم فرقه الارناؤوط، وهذا القائد هو محمد علي. فجاء رشح ماتيو دي ليسيبس، رشح لنابليون شخصية محمد علي اللي أصلح أنه يتعاون مع فرنسا ويقود مصر ويبقى هو الحاكم. فنابليون بعت رسالة للسلطان العثماني، أولا للسفير من خلال السفير الفرنسي في اسطنبول كان اسمه سيباستيان، وقال له لو سمحت اتكلم مع السلطان العثماني وقول له ان فرنسا شايفه ان اصلح شخص ممكن يدافع عن مصالح الخلافه العثمانيه هو شخص محمد علي اللي هو احد قاده الجيش العثماني، وانه فرنسا بترشحه رسميا يعني. كان في نفس الوقت ماتيو دي ليسيبس ده راجل متحدث اللغه العربيه، فقابل الشيوخ الازهر وابتدى يتكلم معاهم وقال لهم احنا بنرشح فلان وده مسلم زيكم وممكن هو اللي يحل مشاكل عامة الشعب مع المماليك، هذه الفئة الحاكمة اللي بتقضي أوقاتها كلها في السطو على مدخرات المصريين والضرائب، وممكن يخلصوا هو من المماليك ومن حكم المماليك. وكان منهم عمر مكرم. فحصل بقى إذا تطورت الفكرة وانتهت سنة 1805 بموافقة السلطان العثماني على أن تعيين محمد علي والي على مصر. ما كانش لسه مطمئن لولاء محمد علي، فاحتفظ بمراته وابنه في اسطنبول. مراته كانت اسمها أمنة نصراتي، وابنه اللي هيبان بعد كده انه ابنه بالتبني، لان امنه نصراتي كانت متجوزه وجوزها مات وهي حامل في مين؟ في ابراهيم باشا. اذا ابراهيم باشا ابن محمد علي بالتبني، واحتفظ بيهم السلطان في اسطنبول لغايه ما اطمأن. امتى اطمأن لمحمد علي؟ بعد حمله فريزر في 1807 لما استطاع محمد علي يصد الحمله ويثبت ان هو بيدافع فعلا عن الاراضي المصريه ومش ممكن يتحالف مع الانجليز ضد
الحكم العثماني، فأطلق يده كل الصلاحيات، ودي اللي أدت في النهاية بعدها بكام سنة 1811 إلى مذبحة المماليك في القلعة. الأحداث متشابكة كلها، وهنلاقيها في الآخر كلها بتلف وتدور حوالين فكرة حفر قناة السويس. وبدأ الفرنسيين يطبقوا الخطة إنهم يجوا مصر ويساعدوا محمد علي في حكم مصر وفي إنشاء صناعة وتطوير الزراعة وإنشاء جيش مصري. والجيش المصري بعده ضابط برتبة كولونيل اسمه كولونيل ساف. هذا الكولونيل ساف هيتمصر ويصبح مصري، وبعد كده مطيع هياخد عدة مناصب دبلوماسية هتنتهي بآخر منصب له في تونس اللي هيعيش فيها هو وابنه لغاية 1832. 1832 فرديناند لسه لسه عنده 27 سنة. دي بيجي فيها يموت في نتيجة السبس، فمحمد علي ليه بعت يقول ابنه لأن اعتبر إنه المنشيد ده وليه نعمته هو اللي رشحه يبقى والي على مصر وجاب له موافقة السلطان عثمان. فمحمد علي بيرد الجميل وجاب فرديناند قعدوا عنده في القصر في راس التين وكلفه بمهمة إنه يتولى شؤون مطابخ القصر. ولد شاب ما درسش أي حاجة، دخل كلية الحقوق ما نفعش بسببها بعد كام شهر، ويعمل إيه؟ شغاله في المطابخ إنه يشرف على المطابخ. وفي نفس الوقت قال له أنا ليا ابن سمين وتخين وما بيلعبش رياضه كفايه، فعاوزك ايه تدربه تعلمه فروسيه وكده. هذا الابن هو محمد سعيد اللي هيحكم مصر بعديها بكام سنه. فبيقول لك فرديناند بقى كان بيغششه الولد التختوخ ده محمد سعيد، بيوكله سباجيتي عشان يشجعه انه يروح يركب خيل معاه. هو ماسك المطبخ يعني. على فكره القصه دي ناقشت فيها مع احد احفاد ديليسيبس شخصيا، بقول له يعني دي قصه ولا حدوته كده بتتحكي يعني؟ قال لي لا، دي مكتوبه في مذكرات جدنا فرديناند ان هو كان بيتحايل على محمد سعيد انه يوكله مكرونه عشان يوافقوا انه يروح يركب الخيل. فرديناند ديليسيبس بيقعد 5 سنين بس في مصر ويسافر يتعين بقى في قنصلية فرنسا في ايطاليا، عمل فضايح فاترفد من وزارة الخارجية الفرنسية وراح قعد في بيتهم في جنب بلدهم جنب ستراسبور على الحدود الألمانية، وقعد بقى شغال في الزراعة. في هذه الأثناء في ناس تانية بتشتغل في مشروع قناة السويس اللي هم مين؟ اللي هم السان سيمونيان. جماعة السان سيمون دول جاء حتى رئيسهم اسمه بروسبير أونفونتان جاء مصر سنة 1833 وقابل محمد علي وقال له عاوزين نعمل قناة السويس عندكم. محمد علي ما كانش متحمس لأن كان وقتها مركز قوي في مشاريع الري في الدلتا وفي جنوب مصر، وكان أحد المهندسين التابعين لسان سيمونيان هو اللي بيقوم بتصميم كل مشاريع الري بتاعت مصر. اسمه ايه يا دكتور محمود؟
لينان او بالفرنساوي لينان دو بلفون. ماشي. بقى في مصر عندنا اسمه لينان باشا. احسن كتاب في كل قنوات مصر من ترع ومصارف ونظم ري عملوا لينان باشا. هذا المهندس الشاب اللي جاء مصر وهو عنده 17 سنة وفضل فيها لغاية ما مات. أعظم كتاب اللي مصلحة المساحة المصرية شغالة عليه لغاية النهاردة. أساس الخرائط بتاعت المساحة كلها هي أساس اللي عملها لينان باشا. عاش في مصر واتجوز في مصر وكمل حياته كلها في مصر وبقى مصري. عشان كده اترقى بقى بيه ثم بقى باشا وبعد عن جماعة السان سيمونيان. إنما بروسبيرو فونتان الراجل الزعيم بتاع السان سيمون جه فمحمد علي قال له بص مش دلوقتي لما نخلص القناطر اللي احنا بنبنيها في شمال القاهرة اللي هي القناطر الخيرية. ففي ناس بعض المؤرخين بيقولوا إنه محمد علي قال جملة: أنا مش عاوز نعمل قناة السويس في مصر عشان ما تبقاش البوسفور تاني في مصر. يعني مشاكل البوسفور في الملاحة بين الدول المطلة على الدردنيل، مضيق الدردنيل في تركيا وروسيا. فقال لك مش عاوز بوسفور تاني في مصر. هو محمد علي مش هو اللي قال الجملة دي، اللي قالها كان السفير الانجليزي في مصر. قال لمحمد علي مش عاوزينكم تعملوا قناة السويس في مصر عشان ما تبقاش بوسفور. ودي اللي رددها محمد علي بعد كده للمتحدثين وقال لهم بيقولوا ان احنا مش لازم نعمل بوسفور تاني في مصر، فبالتالي مش هنعمل دلوقتي قناة السويس. هو الانجليز معترضين ليه؟ معترضين عشان فرنسا ما تبقاش مهيمنه على طريق الملاح الرئيسي ما بين الغرب والشرق. طريق الملاح الرئيسي اللي كان كل بضائع بقى لها قرون بتتنقل كان هو طريق السويس، سواء بري او بحري. دي قصه ثانيه بقى نحكيها مره ثانيه. المهم كل ده عشان نوصل لنقول ان اتعملت في النهايه قناه السويس. والاخ ديليسيبس رجع نط في المشروع لما محمد سعيد اخذ الحكم في مصر بعد عباس حلمي الاول. فمن فرنسا ديليسيبس سمع ان الولد اللي كان بيوكله مكرونه بقى هو الحاكم. قال لك اروح ابيع له حاجه. راح لجماعه السان سيمون في باريس، كانوا عاملين مكتب للدراسات في باريس ودارسين مشروع قناه السويس. فراح لهم قال لهم هاتوا لي رسومات وانا هقنع محمد علي بيه. ما خدوش اخوانا وادوا له رسومات. واحد يدعي انه يعرف يقنع محمد علي، مش محمد علي قصدي محمد سعيد. فاخذ الرسومات ونزل قابل محمد سعيد وقال له انا هخليك تعمل اعظم مشروع في العالم ومصر تبقى اقوى دوله في العالم بسبب قناه السويس. وراح ديليسيبس على سعيد واقتنع سعيد بهذا الكلام وعمل الفرمان الاول في 1854 بصيغه جواب الى صديقي السيد فرديناند ديليسيبس. فرمان يعني على قد حاله بيحدد فيه شويه معطيات يعني، بس حاطط شرط في الاخر يقول لك طبعا ده بعد موافقه السلطان العثماني. في 1856 اتعمل الفرمان الثاني اللي كان بيحدد ان هتتعمل شركه لانشاء المشروع. والشركه دي اتحط بقى الشروط المجحفه ان الاسهم اللي ما يعرفش ديليسيبس يبيعها خارج مصر
تلتزم الحكومة المصرية بشرائها، وقد كان 44% من الأسهم مصر دفعت ثمنها. الشرط الثاني ان مصر تقدم العمالة مجانا على حساب الحكومة المصرية، الشركة ما تدفعش، ولذلك استعملوا عمالة الصخرة. الصخرة دي حاجة موجودة في مصر من أيام الفراعنة. في موسم الفيضان بياخدوا العمال يطهروا الترع والمصارف، عمال طراحين يطهروا الترع والترع. بس هنا بقى استعملوهم طوال السنة. وبهذه المناسبة قصة صغيرة، جد والدي كان في قرية هنا جنب بلبيس اسمها حفنة. ذلك هو كان اسمه عبد الله الحفناوي. اتاخد من ضمن الناس اللي اتاخدوا بالعافية في حفر قناة السويس هو وآخرين، وبعد كام شهر قدر يهرب من الصخرة، بس ما رجعش على حفنة وراح لبلد تانية في الشرقية اسمها بنايوس، واستقر فيها والعيلة اتنقلت إلى بنايوس في الشرقية. فاحنا ارتباطنا بقناة السويس قديم. فاتحفرت القناة، اتعمل الافتتاح. انجلترا اللي كانت رافضة انه يتعمل قناة في مصر، كان اللورد بالمرستون بيقول لك، ودي في مضبطة مجلس العموم البريطاني موجودة، لو فرنسا عملت قناة في مصر هتقوم حرب بين انجلترا وفرنسا مدتها 100 سنة. مات اللورد بالمرستون وجاء اللورد جلادستون قال لا لا لا، سيبوا الفرنساويين يعملوا القناة وبعدين نحتل مصر وناخدها. وده اللي حصل. الانجليز سعوا للتخلص من الخديوي اسماعيل اللي كان راجل وطني في الحقيقه. الخديوي اسماعيل كان راجل، وابن الخديوي اسماعيل على فكره ابن ابراهيم باشا، لان الفرع بتاع توسن انتهى مع محمد سعيد، انما الفرع بتاع ابراهيم باشا اللي هو ابن محمد علي بالتبني ده بيكمل لغايه الملك فاروق. فاسماعيل اول ما مسك الحكم بعد محمد سعيد طلب الغاء الصخره واستعاده الاراضي اللي بيسموها اراضي الوادي اللي خدتها شركه قناه السويس عشان تستثمرها. ما عملتش فيها حاجه، انما عشان اخدتها على الورق انها تستثمرها وتعوض الاستثمارات في الفتره بدايه التشغيل بتاعت القناه. تستثمرها في ايه؟ في الزراعه يعني. فخديوي اسماعيل قال لهم لا الصخره واستعاد الاراضي. فزعل ديليسيبس وراح اشتكى لمين؟ لحاكم فرنسا ساعتها نابليون الثالث، لان نابليون الثالث كان متجوز ايجيني، الامبراطوره ايجيني اللي هي بنت خالة ديليسيبس. فراح اشتكى له وقال له بيدفعوني تعويض. فنابليون الثالث عرض الموضوع على السلطان العثماني، فالسلطان العثماني مجاملة قال له خليك انت المحكم في الخلاف اللي ما بين ديليسيبس والخديوي اسماعيل. فدخل نابليون الثالث قال ايه يحكم ده كان حكم على واحد نسيبه يعني.
فطبعا حكم لصالح بلسبس ان الشركه تاخد تعويض من حكومه مصر مقابل الغاء الصخره 85 مليون جنيه، ومقابل اعاده الاراضي اللي فضلت صحراء وغير مستغله 35 مليون جنيه فرانك معلش. دي كان بدايه الدين المصري اللي ادى مع الوقت ومع المشروعات الكتيره اللي عملها خديوي اسماعيل. عمل مشروعات ري وعمل مشروعات ده لغايه ما راح بنى مدينه الخرطوم في السودان. ومشروعات الري كانت وصلت بحيره فيكتوريا. فكان بيصرف كتير بس كلها مشروعات، وعمل من اول 150 مدرسه للبنات. يعني كان راجل متفتح وعاوز مصر فعلا تتقدم، وعمل اللي محمد علي ما عرفش يعمله. انما مسكوه بتوع البنوك زي النهارده كده البنك الدولي، بس فالديون كترت واتزنق في الديون، وبقى يحسبوا عليه فايده مركبه وافلست مصر. وتولوا الانجليز اقناع السلطان العثماني بتنحيه الخديوي اسماعيل من حكم مصر، وتم تنحيته في 1879. بعديها بسنتين جم احتلوا مصر ومسكوا ابن خديوي اسماعيل اللي كان متربي في لندن، مسكوه هو الحكم اللي هو الخديوي توفيق. واشتروا حصة مصر في أسهم قناة السويس. اشتروها من أيام خديوي إسماعيل. ال 44% من الأسهم اللي مصر كانت تضطر تشتريهم هم اشتروها الإنجليز بكام؟ ب4 مليون. باتفاق ما بين ديليسيبس وبنك روتشيلد ورئيس وزراء انجلترا وقتها اسمه بنيامين ديزرايلي. فدولت اللي اخذوا قناه السويس واخذوا حصه مصر في قناه السويس. وجم الانجليز بعد كده احتلوا مصر، وحتى لما ديزرايلي اخذ الاسهم وراح للملكه فيكتوريا قال لا انا جبت لك الاسهم، لا الان يا مولاتي اصبح لك امبراطوريه لا تغيب عنها الشمس بوجودنا في قناه السويس. وفضل هذا الاحتلال زي ما انتم عارفين لغايه 56. في السكه بقى عملوا محاوله لمد الامتياز سنه 1910. حاولوا يمدوا الامتياز اللي هو كان يخلص بعد 99 سنه، يعني في 1968 طلبوا مدوا 40 سنه اضافيه مقابل 4 مليون جنيه اظن كانوا عاوزين يدفعوها. لكن وقتها كان محمد فريد الحزب الوطني تصدى لهذا الموضوع، والموضوع عرض على مجلس العموم المصري يعني على البرلمان، والبرلمان رفض ان احنا نمد الامتياز 40 سنه مقابل شويه فلوس. واتقتل فيها رئيس الوزراء المصري وقتها بطرس باشا غالي. ولم تتوقف محاولات انجلترا للهيمنه على مصر وعلى قناه السويس، وفضلوا قاعدين فيها. واصبحت قاعده قناه السويس فيها 88,000 ضابط وعسكري، اكبر قوه بريطانيه خارج بريطانيا موجوده على ضفاف قناه السويس. لذلك الحركه الوطنيه المصريه كلها
حاولت في كل الفترات وفي كل الثورات انها تستعيد قناه السويس من اجل استقلال مصر، سواء الحزب الوطني او محمد فريد او حزب الوفد مع ثوره 19، حتى النحاس باشا سنة 36 مضى المعاهدة بتاعت 36 اللي هي إخراج الإنجليز من كل مصر عدا منطقة قناة السويس. يعني أقول لك نسيب لكم البلد كلها، هم كانوا محتلين كل البلد، قال لك نخرج كلها. ولذلك في وطنيين من الحزب الوطني يعني غير وفديين هاجموا جامد جدا معاهدة 36 وقالوا ان دي خيانة، لانه ان احنا نوافق انهم يمشوا ما عدا قناة السويس، دي معناها ان احنا بنقر بحقهم في التواجد في قناة السويس بدل ما نطلب خروجهم ونستعيد قناة السويس. ونسيت اقول ان سنة 10 كمان كان في واحد اقتصادي كبير مشهور اسمه طلعت باشا حرب، طلع كتاب يدعو فيه الى تأميم قناة السويس، اول واحد في 1910. فقناة السويس كانت محور اهتمام الحركة الوطنية المصرية، لانهم عارفين ان الانجليز قاعدين في مصر عشان قناة السويس، لو ما فيش قناة السويس كان يمشوا. وحوارات سنة 50 حكومة الوفد كانت بتروح وتيجي كتير. جم الحكم سنة 50 الملك ما كانش بيحب حكومة الوفد، بس كانوا بيجوا الانتخابات ياخدوا أغلبية ويحكموا، وبعد كام شهر يشيلهم ويجيب غيرهم وهكذا. فلما جاء مصطفى النحاس سنة 50 بعت لواحد نسميه مجاهد اسمه مصطفى الحفناوي، قال له تعالى انت سنة 36 لما مضينا المعاهدة كتبت كتاب اسمه السفر الخالد بتهاجم فيه المعاهدة، عندك نسخة من هذا الكتاب؟ قال له يا باشا أنا لما طلعت هذا الكتاب أنت صدرته وحبستني بسببه، أنا اتحبست بسبب هذا الكتاب لأن كنت بهاجم فيه المعاهدة. فإيه قيمة الكتاب ده النهارده؟ قال له انت راجل محامي كبير ويهمنا رايك وعاوزينك تساعدنا في الغاء هذه المعاهده من طرف واحد. فقال له الغيها ليه وتلغيها ليه من طرف واحد؟ المعاهده دي لا قيمه لها، مجرد قيمه الورقه اللي مكتوب عليها. الاهم من الغاء المعاهده هو استعاده قناه السويس. قال له نستعيدها ازاي؟ قال له بص انا عامل رساله دكتوراه لسه ما ناقشتهاش بس مسجله في جامعه السوربون في باريس، اثبت فيها حق مصر في استعاده قناه السويس. يهمني بس اخش ارشيف شركه قناه السويس في باريس عشان اجيب منها بعض المستندات اللي تلزمني لاتمام هذه الرساله. فلو تساعدوني في اني هقدر اجيب موافقه من جهه علميه زي السوربون بان حقنا ان احنا نستعيد قناه السويس، ومحدش يوم ما هناخدها محدش هيقول لنا انتوا بتعملوا حاجه قانونيا غلط. وبالفعل مصطفى النحاس
قال له انا هبعتك لوزير الخارجيه وهو يشوف لك صرفه في موضوع الشركه في. فراح قابل محمد صلاح الدين وزير خارجيه مصر ذلك الحين، اللي قال له نفس الكلام. قال له بس انا الحاجه الوحيده اللي هقدر اعملها لك ان اعينك في منصب في سفاره مصر في باريس، وانت لما تروح هناك تحاول بقى بطريقتك انك تدخل الشركه دي وتشوف تقدر تجيب منهم ايه. والموضوع ده يهمنا جدا لانه ده يمثل الموقف الرسمي للحكومه المصريه، حكومه الوفد. وعينه بالفعل وقدر يروح باريس، كان من ضمن اللي راحوا معاه سنة 50، يعني كنت لسه صغير. وبدون دخول في التفاصيل عرف يتواصل مع إدارة الشركة بصعوبة يعني، بس اضطر يكذب عليهم. فقال لهم أنا بحضر كتاب باللغة العربية عن إنجازات شركة قناة السويس. قالوا طبعا ده موضوع يهمنا جدا واحنا مستعدين نساعدك، انت محتاج ايه عشان تكتب هذا الكتاب؟ قال لهم محتاج مستندات، يعني اشوف الانجازات دي اللي بتقولوا عليها اشوفها في ارشيف الشركه. فرئيس الشركه اسمه شارل رو قال له انا هعمل لك مكتب جنب مكتبي وتقعد تشتغل جنبي، والحاجه اللي تترجمها اللي تكتبها نترجمها، لو موافقين عليها هننشرها. عمل له مكتب جنبه وابتدى بقى يروح يوميا في هذا المكتب واتعرف بقى على موظفين الشركه وابتدى يتصاحب عليهم لغايه ما قدر يتاخر بعد ما كل الناس تروح ويقعد يخش الارشيف ويقلب في الورق، ولقى مستندات كتيره بتفضح ممارسات الشركه. لكن اهم مستند هو العقد الاصلي لتاسيس شركه قناه السويس بموافقه السلطان العثماني، موقع من السلطان العثماني في 1866. الشركه تاسست في 56 انما توافق عليها من السلطان العثماني في 66، يعني قبل الافتتاح ب3 سنين. مكتوب فيه نص صريح ان هذه الشركه شركه مساهمه مصريه مقرها الاسكندريه، ولها الحق في فتح فروع إدارية في مدن أخرى. فده كان المستند اللي يثبت إن الشركة رغم ملكية الأسهم لأفراد بره مصر، إنما يعني على فكرة الأسهم دي مفيش حكومة واحدة اللي كان عندها أسهم، اللي هي حكومة إنجلترا اللي هم ال 44% من الاسهم اللي اشتروه. اما الباقي بمختلف الجنسيات، فرنسويين على طلاينه على اسبان على بتاع، ناس شاريه اسهم في البورصه وبتتداول في البورصه. انما الاساس القانوني بتاع الشركه انها شركه مصريه تخضع للقوانين المصريه. يعني اي واحد عاوز يرفع قضية ضد الشركة لازم يروح محكمة باب الخلق القاهرة يرفع قضية ضد شركة قناة السويس، الشركة العالمية لقناة السويس، إنها شركة مصرية. طالما هي شركة مصرية يبقى من حقي إني أأممها. إنها لو شركة فرنسوية ما أقدرش أأممها.
هذا هو الإثبات الأساسي اللي ادانا الحق القانوني في تأميم الشركة. هذا المستند أخذ الأصل من الأرشيف، أصل المستند، مش صوره، ما كانش فيه تصوير ساعتها، فأخذ الأصل المستند وخباه في بطانة البلطو وطلع بيه. تقريبا يقال هذا. ونزل المستند في رسالة الدكتوراه، هيناقشها قدام لجنة فرنسية، علماء قانون فرنسويين، هيقول لهم قناة السويس دي بتاعت مصر وهنأممها، أو هينتهي الامتياز وتستعيدها مصر. تستعيد إيه؟ مش القناة، الشركة، وبالتالي كل ما داخل بعبة الشركة. محمد صلاح الدين فرح بالرسالة وكتب مقدمة باللغة الفرنسية الفصيحة على الرسالة، أن هذه الرسالة تعبر عن الموقف الرسمي للحكومة المصرية، ويتم طباعتها وتوزيعها على كل سفارات مصر في العالم للالتزام بيها. رجع مصر، طبعا الشركة لما عرفوا ان الراجل اللي كانوا مسايبينه يخش في الارشيف وبيقول لهم هكتب لكم كتاب عن انجازاتكم، لقوا جرايد فرنسا بتكتب ان في واحد مصري اسمه كذا وعمل رسالة دكتوراه بينادي بتأميم القناة. اتجننوا فندهوله. هو قال لك هروح له، هيعملوا ايه يعني؟ الوالده كانت قاعده جنبه وتقول له اوعى تروح هيقتلوك. فقال لا هروح واللي يحصل يحصل. وراح قابل شارل رو رئيس الشركه والمدير العام، انا اسمه ساعتها جورج بيكو اللي عمه كان بتاع اتفاقية سايكس بيكو، واللي هيصبح فيما بعد رئيس مجلس إدارة شركة قناة السويس وقت التأميم. قابلهم، وطبعا زعيق وخناق وتخبيط على الترابيزات وقالوا له، وحاولوا بقى يقولوا له طب بص احنا الرساله دي ممكن نسحبها من السوق وننساها وبتاع، لو كنت بقى مستعدين نوظفك عندنا، ومين كل الناس في مصر تتمنى هتبقى عندها وظيفه في شركه قناه السويس. وزي ما كان قال له شارل رو في احدى المقابلات، قال له احنا على فكره مجهزين لما بعد نهايه الامتياز ان احنا نعمل تدويل للقناه، وعاملين مكتب لهذا الغرض في نيويورك عشان يبقى التابع للامم المتحده، ونقترح انك انت اللي تقترح هذه الفكره في مصر، انه ليه احنا كمصريين ناخد القناه ما نعمل لها تدويل ونبقى ناخد نسبه اعلى من الاسهم، وبما انك انت هتناول اللي هتقترح الفكره الناس هتختارك انك تبقى في مجلس الاداره. دي كانت محاولات الاغراء الاولانيه، انما لما شافوا ان في رساله بتطالب بالتامين ابتدوا يهاجموه بقى، يقولوا له احنا مش هنسمح لك انك تكتب كلمه ولا تقول حاجه في مصر. مصر ده الملك بتاعك في ايدنا، انت تقدر تعمل حاجه. وهيتضح حاجه تانية على فكره، بعد ما نزل مصر جاله حسن حسني اللي هو كان سكرتير الملك،
وقال له الملك بيبعت لك تهنئة بالرسالة، وبيقول لك أرشيف عابدين مفتوح لك لو عاوز تخش تقلب فيه عن أي مستندات خاصة باتفاقيات مصر مع شركة قناة السويس. الأرشيف ده موجود تحت أمرك، ويا ريت تخلصنا من شركة قناة السويس في أسرع وقت. ده اللي الناس مش عارفاه عن هذه الفترة. إنما ليه كان الملك فاروق زعلان من الشركة؟ مش لسبب قومي أو وطني، إنما لسبب بسيط خالص، إن هو كان طلب من الشركة إنهم يعينوا في مجلس الإدارة أندراوس وعادل ثابت، اثنين المساعدين بتوعه واصحابه، وهم لانه كانوا بياخدوا مرتبات ضخمه جدا، فهم رفضوا. فلذلك عاوز بقى يخلص من الشركه، يقول لك انا الملك وبقول لكم خلصونا من هذه الشركه. لما راح ارشيف عابدين قال لك كل المستندات اللي فيه لقيتها باللغه العثمانيه وترجمه ركيكه من واحد ارمني يترجمها، فما عرفتش استفيد بيها في حاجه. كلموا النحاس قال له دلوقتي انت خلصت الرساله ونهنيك عليها، بس بقى تساعدنا في الغاء المعاهده زي ما اتفقنا، عاوزين نلغي المعاهده من طرف واحد. فاحنا هنعمل لجنه قانونيه، واللجنه دي تدرس الغاء المعاهده. وعمل لجنه مع الدكتور وحيد رأفت ومصطفى الحفناوي، قعدوا يشتغلوا ليل نهار بمشروع إلغاء المعاهدة وإعلان إلغاء المعاهدة. ويوم 8 أكتوبر 51 وناقش الرسالة 5 يونيو 51 في نفس السنة، يعني 8 أكتوبر 51 نحاس أعلن في البرلمان إلغاء المعاهدة، واعتبار أي أجنبي في منطقة قناة السويس يرتدي زي عسكري عدو لمصر، وسلح الفدائيين عشان ينزلوا يحاربوا في منطقة القناة. ده النحاس في 51. بدأت الحركة الفدائيين في منطقة القناة وبالذات في الإسماعيلية اللي احنا فيها النهارده، لغاية ما هاجموا الإنجليز كرد فعل، هاجموا اسم الشرطة بتاع الإسماعيلية في 25 يناير 52، وقتلوا حوالي 50 شخص من أفراد الشرطة المصرية اللي حاولوا يدافعوا عن مركز الشرطة. نتيجة هذا اتعرف في القاهرة، فقامت مظاهرات تاني يوم، وقامت حريقة القاهرة. حريقة القاهرة ولعت، حرقوا المحلات والبنوك والفنادق وشيبرد وشيكوريل وكل ده، وباركليز قام معاه. فالملك يوميها قرر إقالة حكومة الوفد لأنها سببت له المشكلة دي. جاب مين؟ علي ماهر. علي ماهر ما عادش غير شهر، إنما خلال هذا الشهر كلم مصطفى الحفناوي وقال له دلوقتي أنا عندي تكليف إن احنا نجهز وزارة لاستلام قناة السويس، تبقى وزارة قناة السويس، وكلفه بعمل المشروع، مشروع قانون بإنشاء الوزارة. مارس 52 وهو قاعد بيكتب في مشروع إنشاء الوزارة اتشال النحاس، اتشال علي ماهر وجاه مكانه نجيب الهلال. نجيب الهلال استدعاه وقال له
موضوع قناه السويس ده، بس احنا مش جاهزين دلوقتي فاجلوا شويه. وفضلت كده الوزارات تتألم، ما فيش وزاره تطول عن شهر، لغايه ما قامت الثوره في 23 يوليو 52. دول بقى ضباط هو ما مالوش اي صله بيهم، ما يعرفش حاجه عنهم، ما حدش اتصل بيه لغايه يوم 27 اغسطس، يعني بعد الثوره بشهر، جاله تليفون من مجلس قياده الثوره: سيادتك موجود في مكتبك النهارده؟ ليه يا فندم؟ ايوه عاوزين نمر عليه. اهلا وسهلا. طيب في حدود الساعه 8 هنمر عليه. ابراهيم الطحاوي، هنستقبله ابراهيم الطحاوي ودخله على مكتب، اوضه مكتب صغيره فيها مكتب خشب قدامه كرسي خرزاني، وقعد عليه شخص عرفه قال له ده جمال عبد الناصر، اللي هو الزعيم الحقيقي بتاع حركه الضباط الاحرار. عبد الناصر قال له: ايه سر اهتمامك بقناه السويس يا دكتور مصطفى؟ فكلموا وتناقشوا في الموضوع. قال له: بس بدري قوي ان احنا نعمل موضوع التامين ده، يعني ده ما نشوف وقتها، يعني ما يجي الوقت المناسب. وابتدى يساله اسئله تاريخيه عن القناه. بعدها بشهر، بعد المقابله دي بشهر، جاله واحد من بتوع الثوره اسمه مجدي حسنين، 52. قالوا مجدي حسنين لسه في جايه لسه لا لسه جايين. مجدي حسنين قال له: دلوقتي احنا مرشحينك انك تبقى سكرتير عام هيئه التحرير اللي احنا بننشئها. هيئه التحرير يعني اللي متابعين بقى عارفين، قبل الحزب الوطني كان في حاجه اسمها الاتحاد الاشتراكي، قبل الاتحاد الاشتراكي كان في الاتحاد القومي، وقبل الاتحاد القومي هيئه التحرير. فكان اول هيئه تحرير عاوزين يعينوا لها سكرتير عام، وبعدين ما تعينش، ونزلت في الجرايد على فكره، عندي قصصات الجرايد ان فلان مرشح انه يبقى سكرتير عام هيئه التحرير. الموضوع ما مشيش، واللي تعين سكرتير عام هيئه التحرير هو جمال عبد الناصر. 17 نوفمبر 52 واقعة ثانية. على فكرة المواضيع دي مش كل الناس عارفاها، فمش كده أنا بقول النهارده شوية خلفيات. في 17 نوفمبر 52 دعي لإلقاء محاضرة في نادي الضباط في الزمالك، وكان كل الضباط حاضرين بما فيهم محمد نجيب وعبد الناصر وغيره. محاضرة عن قناة السويس. طب ليه 17 نوفمبر؟ لأنه ده تاريخ افتتاح قناة السويس. افتتحت قناة السويس يوم 17 نوفمبر 1869. فهو راح المحاضرة دي في الزمالك نادي الضباط، لقى محمد نجيب قاعد على المنصة، وبدأ محمد نجيب بإلقاء آيات قرآنية، قرأ قرآن، بيتلو قرآن بقى، وبعد ما خلص قدمه، وهو ارتجى المحاضرة زي ما أنا برتجل كده النهارده، وحكى قصة قناة السويس، تاريخ قناة السويس، وديليسيبس ومش ديليسيبس. محمد نجيب سخن،
قام في اخر المحاضره قال للظباط اقفوا، كله يقف، ونقسم قسم جماعي باستعاده قناه السويس في اقرب وقت، وعدم انتظار نهايه الامتياز. تاني يوم الجرايد كتبت اهم من المحاضره، كتبت رد فعل محمد نجيب انه اقسم انه استعاده قناه السويس في اقرب وقت. طبعا الخواجات اتجننوا، وابتدت المراسلات بين السفارات ومجلس قياده الثوره. وعرفنا بعد كده ان المراسلات دي منها لاول مره كان يظهر في هذه المراسلات سفير الولايات المتحده امريكيه، لانه يعني لهم علاقه بمصر يعني في هذا الخصوص، كان اسمه كافري. وبيقولوا لبتوع مجلس قياده الثوره انتوا ازاي تمشوا ورا الراجل المجنون اسمه الحفناوي اللي بيطالب باستعاده قناه السويس؟ انتوا لو عملتوا كده احنا هنوقف اي تعاون مع مجلس قياده الثوره وما نعرفهمش من هنا ورايح. فبيقول لك من يوميها حسيت ان في تباعد بيني وبين رجال الثوره. كنتش عارف عن المراسلات دي حاجه، انما لقيت ان في حصل تباعد. يبقى هم تهددوا بالمراسلات دي. هو ما سكتش، استمر بقى يعمل محاضرات يمين وشمال، وبنى مطبعه وأصدر منها جريدة أسبوعية اسمها قناة السويس، ينشر فيها كل فضائح شركة قناة السويس والممارسات وهضم حقوق المصريين وفضل على هذا المنوال لغاية في يوم في سبتمبر 54 تم ترتيب لقاء سري في منزل مستشار محمود عبد اللطيف عبد الجواد بين مصطفى الحفناوي وجمال عبد الناصر. ليه لقاء سري؟ لأن الموضوع يخص قناة السويس، وهو مش عاوز عبد الناصر يبان إن هو مهتم بموضوع قناة السويس. وقال له انت عامل لي مشكله، الانجليز مش عاوزين يوقعوا على اتفاقيه الجلاء طول ما احنا سايبينك تكتب وتنشر وتهاجم شركه قناه السويس، خوفا على قناه السويس وحريه الملاحه في قناه السويس الكلام ده كله. فلو سمحت من النهارده تتوقف تماما عن طباعة أي حاجة بخصوص قناة السويس، عن إلقاء أي محاضرات، عن عمل أي أحاديث إذاعية، عن أي مقالات في أي نوع من الجرايد بأي لغة. كل ده يقف تماما، ولما يمشوا الإنجليز هأممها لك. ده سبتمبر 54. اللي ما يعرفوش نية التأمين من الناصر في سبتمبر 54 بيقول له لما يمشوا الإنجليز هأممها لك. هنط بقى ل 56، وهو فعلا توقف عن الكتابة والنشر وهد المطبعة وبنى بدلها عمارة ساكنين فيها. الحته اللي ما قلتهاش بس السكه، في اول ما قابل عبد الناصر يوم
اللقاء السري ده عبد الناصر بيقول له انت مين بيمولك؟ فقال له الغرب. قال له بتعترف؟ قال له اه، واجيب لك مستندات. قال له روح هات المستندات. راح جاب له الملف ده فيه اتعاب مكتب محاماه مصطفى الحفناوي من شركه كذا الهولنديه وشركه كذا الفرنسيه وشركه كذا الانجليزيه. كان محامي دولي بيشتغل مع شركات اجنبيه، فعنده اتعاب كبيره هي اللي بتموله في الجورنال وفي المحاضرات وفي الحاجات دي كلها. وكانت حرب بينه وبين شركه قناه السويس. مثلا كان فوق المطبعه كان مقرها، تصوروا بقى مطبعه اياميها مقرها في جاردن سيتي. واختار جاردن سيتي ليه؟ لان شركه قناه السويس مكتبها بتاع القاهره في جاردن سيتي. فكاتب فوق المطبعه بالنيون جريده قناه السويس تطالب بتاميم قناه السويس، عشان هم رايحين جايين يتفرجوا على اليافطه. وفي وقت حبوا يعكسوه في توزيع الجورنال، فابتدوا يلموا الجورنال من السوق ويرجعوه له كمرتجع. فقام منزل اعلان في الجورنال: مكتب مصطفى الحفناوي يترافع مجانا عن اي شخص او شخص معنوي او جهه عندها قضيه ضد شركه قناه السويس. يعني اترافع لكم مجانا. فاللي حصل حاجه غريبه. تاني يوم لا افواج من الناس جايه، وخاصه نقابات العمال بتوع الاسماعيليه وبتوع بورسعيد، رايحين يطلبوا منه يترفع عنهم في قضايا ضد شركه قناه السويس اللي كان بتاكل حقوقهم في كذا ولا في كذا ولا في كذا. يقول لك رفعت 65 صحيفه دعوه. دي بقى جننت الشركه ليه؟ اي صحيفه دعوه لازم تترجم الاول للغه الفرنسيه عشان يفهموا اللي مطلوب. فاضطروا يعملوا جوه مكتب جاردن سيتي اداره ترجمه، وسموا الاداره دي لما بعد التاميم شفنا اليافطه اداره مكافحه مصطفى الحفناوي. ده كان فترة الكفاح بتاعته ضد الشركة. وفعلا زي ما قال عبد الناصر، آخر إنجليزي طلع من مصر 18 يونيو 56، وبعديها بشهر أمم القناة. أممها إزاي بقى؟ استدعى مصطفى الحفناوي. اللي شفتوه في فيلم ناصر 56 مش مظبوط، يعني مش بالطريقه دي، ما تمتش بالطريقه دي. ما راحوش جابوه من العزبه من قفاه بالبيجامه. لا، هو اللي حصل ان هو كان فعلا في المزرعه في ادفينا، كنا احنا بنصيف في اسكندريه، والمزرعه ادفينا دي يعني 40 كيلو من اسكندريه. فبيدوروا عليه في القاهره، عبد الناصر بيدور على فلان، فما لقوش في القاهره. فكلموا حكيم دار اسكندريه. حكيم دار اسكندريه اتصل بالبيت. البيت قالوا له هو في المزرعه في الحته الفلانيه بس ما فيهاش تليفون. الحكيم دار تصرف وجاب نمره تليفون احد الجيران وكلمه، قال له فلان مبروك يا سياده الوزير. قال له وزير ايه؟ افتكر حكيم دار كان اسمه صديق عبد اللطيف، افتكر انه طالبينه في مصر. عبد الناصر طالبه في مصر لانه هيعينه وزير. قال له هو طالبينك في مصر، فانت اكيد انت وفي طياره مستنياك هنا في اسكندريه هتوديك مصر. الله. فهو مصطفى الحفناوي قلق
ليه؟ قبليها بيومين ثلاثة كان قاعد سهران مع واحد صاحبه في فندق بوريفاج في اسكندرية. وجت السيرة انه القيصوني، في اشاعة كانت طالعة ان القيصوني هيمضي على اتفاقية مع شركة قناة السويس بمد الامتياز مقابل انهم يدفعوا 20 مليون جنيه. اشاعة طالعة كده. هو قاعد بيشتم في القيصوني وفي الثورة ورجال الثورة اللي ما عملوش واللي بتاع، ازاي بعد العمر ده كله، بعد كل اللي انا عملته في موضوع قناة السويس ده، يروحوا يبيعوا القضية كده بسهولة عشان شوية فلوس. وكانت إشاعة طبعا. فرجع على البيت، غير هدومه، ما راحش بالبيجامة، غير هدومه، وهو قلقان انهم هيقبضوا عليه، وساب الفلوس اللي معاه للبيت عشان يبقى سايب حاجه للبيت لما يخش السجن، وما قالش حاجه لمراته ولا لعياله، وطلع على ميدان المنشيه في اسكندريه يقابل صديق عبد اللطيف. وصل هناك لا صديق عبد اللطيف هو الحكمدار يعني قاعد ومعاه الليسي عبد الناصر وبتاع، وتعرفوا عليه ورحبوا بيه وكده، الطياره مستنياك وبتاع، بس كل لقمه واطلع وبتاع. ما فيش وقت، طلع على المطار النزهه وما زال قلقان ان ده فخ وهيتقبض عليه. ركب الطياره من مطار النزهه ونزل الماظه، طياره عسكريه. لقى ابراهيم الطحاوي مستنيه بعربيه شيفروليه سوداء. قال له لا لا لا، ده احنا واخدينك منشيه البكري، الرئيس عاوزك. قال له طب ما ريس، ما انا رحت له قبل كده منشيه البكري كذا مره، يعني مش محتاج انه يجيبني بالطريقه دي. قال له والله في الموضوع عاجل يعني. ايه هو؟ ما اعرفش. وراح منشيه البكري، دخل لقى ابن الناصر قاعد في الجنينه ومع علي صبري. فعم ناصر قام قابله في وسط الطريق ما بين الباب قال انا يا دكتور احنا اسفين ان احنا جبناك كده، بس الظروف بقى وحاولنا نلاقيك هنا في مصر ومش عارفين نلاقيك، فاضطرينا للطريقه دي ان احنا نستدعيك يعني. قال له خير. قال له انت بعد كل اللي انت عملته عشان قناه السويس ما ينفعش ان انا اخد قرار تامين قناه السويس من غير ما اشركك فيه. عندك وقت؟ انا عيالي في اسكندريه وانت عيالك في اسكندريه، هنقعد ناخد وقتنا بقى ونفهم الموضوع كويس. لكن دخلت مكتب عبد الناصر في بيته في منشيه البكري، لقيته فارش الارض والمكتب والغرف وبتاع كلها ورق ومستندات وبتاع، جرايد من اللي انا كنت بنشرها، كتبي، اوراقي، ومستندات امريكيه ومستندات انجليزيه وفرنسيه وغيرهم، كله مفتوح كده على الارض. وقال له اقعد، وقعدوا على الارض على السجاده، وجاب له لما القعده طولت قام جاب له جلابيه، قال له خد راحتك، ولبسوا هما الاثنين الجلاليب وقعدوا. خلصوا الفجر، بيقعدوا كانوا بيتكلموا في ايه؟ بيقول له احكي لي القصه تاني من ساعه نابليون وديليسيبس والكلام ده، عاوز اعرف كل التفاصيل. مش هنقعد للصبح على فكره،
بس اللي احنا سمعناها دلوقتي هو قالوا بقى بالتفصيل الممل، بالارقام، بالتفاصيل. ف على الفجر قال له اكتب لي مسودة قرار التأمين، وبكره الساعة 8 تجي لي مجلس قيادة الثورة ومعاك المسودة عشان نبيضها سوا. وحسك عينك حد يعرف انك كنت هنا. مش عاوز حد يعرف ابدا ان انا قابلتك. لو الناس كلها بعد موضوع السد العالي قاعده منتظره رد فعل على موضوع السد العالي، فلو شافوني بقابلك هيفهموا وممكن يستعدوا. فمحدش ابدا ولا عيلتك ولا حد راح يقفل على نفسه. وقد كان وحصل. وتاني يوم فعلا راح اداله المسوده بتاعت القرار وبيضوها، وقال له تقعد تستنى، انا موظف ناس الاسماعيليه، بورسعيد، بورتوفيق، في فرق جاهزه مستعده لاستلام المكاتب. قال له طب ومكتب القاهره بتاع جاردن سيتي؟ قال له هو كانوا عندهم مكتب في جاردن سيتي؟ ما كانش يعرف. قال لهم مكتب اداري بيقعد فيه الرئيس المقيم، راجل كان اسمه الكونت دوجرايي، راجل كونت درجه سفير. كونت دوجرايي ده اخر واحد ادار الشركه في مصر يعني. فقال له طيب انا ساعة ما تسمع حكاية السبس دي تروح، بما انك عارف جاردن سيتي، فروح على مكتبهم وانا هبعت لك قوة شرطة تدخلك المكتب وتشمع المكتب. هو ما صدق، قعد في البيت، واول ما كلمة ديليسيبس ما سمعها نزل جاري عليهم. طبعا وصل قبل الشرطة. طب يعمل ايه؟ بص لقى الراجل كوندو جري ده وزوجته قاعدين في الجنينه بيشربوا شاي. الدنيا صيف بقى وتراوت بالليل وبتاع. ف ما استناش الشرطه ودخل. لقى الراجل بيقول له انت جاي بنفسك هنا؟ عاوز ايه؟ قال له انا جاي اخد منك قناه السويس. قال له لا انت اتجننت خالص، انت بيتهيألك حاجات ولا ايه؟ قال له لا ازاي؟ انا هستلم منك النهارده قناه السويس. وهو طبعا جواه سعيد جدا ان بيفش غله، وقاله عشرات السنين بيحارب في الموضوع ده. لسه الراجل هينده الامن يطلعوه، لا قوه الشرطه وصلت. قوه شرطه ظريفه كده يقودها صاغ اسمه عطا محمود، اللي بتوع القدام بتوع هيئه قناه السويس ممكن يعرفوه لانه قعد سنين شغال في الهيئه. الصاغ عطا محمود راجل متحدث باللغه الفرنسيه، خريج مدارس فرنسيه، ومنمق جدا ومؤدب جدا. يعني حتى كان بيتقال عليه لما يحب يفتح الدولاب يخبط عليه الاول من ادبه يعني. فالراجل قال له مسيو لو كونت، احنا فعلا صدرت لنا تعليمات ان احنا نحط الشمع على الشركه بشياكه. فالراجل جري على التليفون يطلب سفير فرنسا، فسفير فرنسا قال له نفذ تعليماتهم، ما تحاولش تقاوم، وتعالى لي بكره الصبح الساعه 9.
وإن ما جتليش هبتدي أقلق في حاجة أخر. كل اللي عمله مصطفى الحفناوي إنه طلع أوضة الاجتماعات اللي كان بيتعمل فيها مجالس الإدارة، وكان في دفتر محطوط على الترابيزة بتاع محاضر اجتماعات مجلس الإدارة. فتح الدفتر، فتح صفحة جديدة وكتب فيها محضر الاجتماع الأول لهيئة قناة السويس يوم 26 يوليو 56.